نشكر إذاعة الرقيم ونشكر كادرها وعلى رأسهم جنابك أستاذ عمر. حقيقة كل إنسان يكون قريب من أهله وناسه، حقيقة هذا يعتبر هو بحد ذاته هو إنجاز. فأنا أحييكم وأحيي كادركم الكريم، وأنا من متابعينكم متابعين إذاعتكم. الإذاعة اللي تكون قريبة من الناس، هموم الناس، معاناة الناس، إذاعة تكون معتدلة مع الناس، مع مسؤولي محافظة الأنبار، تواصل مستمر. ممكن أي مشكلة من خلال تواصلكم، من خلال تعاملكم المرن للإعلام وآلية وصول صوت الناس المسؤول وحل مشاكلهم، فهو هذا يعتبر بحد ذاته إنجاز. وأيضا من خلال إذاعتكم نشكر كل القنوات الإعلامية والشباب الإعلاميين اللي هم رافقونا في ملفنا وقدروا أن يوصلون رسالة طيبة للإعلام ورسالة طيبة من المواطن للمسؤول ومن المسؤول للمواطن. كل عمل بمشاكل، لكن المشاكل لها حل، لكن كيفية حلول المشاكل شلون تصير وبأي طريقة تكون. فأيضا أعيد شكري وتقديري لجنابكم، واليوم شفنا حقيقة حلقة حلوة من جنابكم وتواصل الناس معاكم، فهذا يعتبر هو بالحد ذاته هو إنجاز لإذاعة الرقيم، واللي المسؤولين اللي تلتقون بهم ورسالتكم خلينا نقول اللي المعتدلة بالإعلام بين المسؤول وبين المواطن، فهذا احنا نشكركم عليه وندعم هيك إذاعات وهيك شباب ممكن حريصين على أبناء محافظتهم، حريصين على أبناء سواء حكومة أو شعبا. فهو هذا الإعلام. شكرا جزيلا.